السلام اخوتي صافا بخير. كلشي لاباس. سو غادي نكمل لي ريبونس على لي كيسيون ديالكم. داري جاوني بزاف لي كيسيون و وبزاف تيقول لي رد علينا فيت في. اي جاوني بزاف دونك انا كندير بون تندير قرعه فريمون بكل حياديه، والكيستيون اللي كنطيح فيها كنجاوب عليها، وبحال هكا تنجاوب على لي كيسيون كاملين. واخا بس كاين بزاف د كيسيون باش تجاوب على لي كيسيون كاملين راه لا يمكن الدراري. دونك التمسوا لي العذر. سوا الدراري دونك الا كان تعجبكم الكونتوني حطوا دي جيم دي لايك. واليوم عندي كيسيون ديال ايوب قمر ولا ايوب كمار اللي قال لي ميرسي برا. لا كان ممكن تدوي لينا على البروسيدور اللي دزتي منها في كومبوس فرانس، انسي كو كيفاش لقيتي الكرا في بغيست اتسيتيرا ديتاي دو ديتاي. ها ثانكس. اوكي خا ايوب. سو البروسيدور ديال كومبوس فرانس. دونك انا ما كنتش معول نمشي لفرنسا، تبقات واحد 3 ايام ولا 4 ايام باش تسالي البروسيدور ديال كومبوس فرانس. دونك درت فيت في صاوبت الدوسيي ما الى ذلك، طلعته في 3 ايام. مشيت في اخر نهار حطيت، كنت في كازا وحطيت داك لونفلوب حطيته في الرباط. جوبونس كان في السفارة ديال فرنسا في الرباط. نو نو ماشي في السفارة ديال فرنسا، في المركز الثقافي الفرنسي في الرباط. المهم كان حدا حدا لاكار ديال الرباط. بقيت عاقل الدراري شنو اللي كان حدا لاكار ديال الرباط ديال لاكار رابافيل. جونغ 5 مينوت في المدينة، حيت كاين السفارة اللي خديت منها الفيزا اللي كاينة في جهة ديور الجامع في الرباط. دونك قريبة شوية أكدر بين رابافيل وأكدر. دونك دفعت داك الدوسيي ديالي، دفعتو. دابا ولا يمكن تيدفع بلوتو اون لين. هادشي اللي قالوا لي الدراري اللي عاد جاو، واللي وش بونس ضربت الله على السيت ديال كومبوس فرونس يدفع داكشي ديريكتومون اون لين. حنا شحال هادي كنتي كتدفع اون كتقاد ان دوسي اون لين، كتقاد اوسي ان دوسي كتحطو دونك في البريد. دابا جوبونس ولا كيدفع اون لين ديريكتومون. المهم الا بغيتو كومون دير تاكدوا من هاد المعلومه، قلبوا في كومبوس فرونس وغتلقاو المعلومه مأكده، حيت كل عام كيبدلوا شي حاجه. ابخي دونك دفعت ل 15 يونيفرسيتي. دابا ولاو غير 7 يونيفرسيتي تقدر تدفع عليهم. اي بون بقيت كنتسنى، سمحوا لي الدراري، بقيت تنتسنى. بون دفعت ل 15 يونيفرسيتي، و اونتر طون تيجيك واحد لونتروتيان كدوزو. واحد لونتروتيان تيسولوك على الدوسيي بيداغوجيك ديالك، بروجي بروفيسيونيل، بروجي كومون دير ماشي دوسيي بيداغوجيك، سمحوا لي الدراري، البروجي بروفيسيونيل، اش باغي تقرا، اش باغي تخدم من بعد وما الى ذلك. غيكون بحال ان انتروتيان دومبوش، تيسولك دي كيستيون على تا بيرسوناليتي، على علاش غتمشي لفرنسا، دي بيرسبكتيف فرنسا، اش باغي دير في فرنسا وما الى ذلك. تيشوفوك واش انت غادي بان بروجي ولا غير داخل عليها. المهم كتقاد لهم تقول لهم دابا انا بحال دابا انا جبت لهم قلت لهم انا جي في ان ماستر هنا في فرنسا، و جو فيغ ان دوزيام ماستر. نو j'ai fait un master في المغرب، و جو فيغ ان ماستر في فرنسا، باش حيت ان ماستر فرونسي كومون دير il a plus de la valeur genre في الانترناسيونال وما الى ذلك، وبالاضافه الى انه معترف به في الدوله المغربيه وما الى ذلك وما الى ذلك وما الى ذلك. دونك شويه د الكومونيكاسيون. و بوهيم كان انتروتيان عادي دوزتو
دوزتو في سونتر كولتورال فرونسي اللي في كازابلانكا، اللي في الزرقطوني، اللي قريب السياج ديال البنك بوبولار حدا 7 شوانط. دونك كان دوزتو تما، دوزت مع واحد الدريه كانت تقريبا عندها مغربيه، عندها واحد تكون عندها واحد 27 طون، تقريبا نفس لاج ديالي، دوزتو معاها. داز مزيان عادي، اونتروتيان عادي. اي ابخي بقيت كنتسنى. دونك ديك الوقيته كنت خدام في سونتر دابيل، بقيت تنتسنى، ما كاين غير لي غوفو، غوفو تاع غوفو. حتى واحد النهار، واحد الوقيته وصل جوان جويي، سي بون، قلت ما كاين فريمون. واحد الوقيته قلت ما غنتقبلش، وبقيت تنفكر، قلت دابا مشى ليا عام تاع الدفيع، وما كنتش تنخدم بزاف ديفلوبمون داك العام، مع كنت خدام في سونط دابيل، كتجي مسخسخ، كنمشي بعض المرات تنقصر كورة وما الى ذلك، ومبقيتش نخدم بزاف ديفلوبمون. قلت دابا خصني نعاود ندير الميزاجور داكشي اللي كنت عارفو، ونقلب على خدمه في الدومين تاعي، باسكو سينو الا بقيت كنسى راسي عام عامين 3 سنين في سونط دابيل، صافي واحد الوقيته غادي ننسى داكشي وغادي نمشي في داك الفيلم. واحد الوقيته الانسان تيولف دوك شويه الفلوس اللي تيربحهم من سونط دابيل ولا اي خدمه، كيبدا ينسى داكشي اللي دوز فيه 5 سنين ديال القرايه. و ومن بعد، دونك باش نعاود لكم كيفاش تقبلت. غوفي او ميم طون كنت ندفع على دي كومون دير دي، نو كنت ندفع دي فاكولتي، حتى لقيت تيبان لي فاكولتي كاملين كيتشابهوا، يونيفرسيتي بحال يونيفرسيتي. واحد النهار كان قريب للخا ديال رمضان، كانت ديك خمسة، المهم كان ديك 23 في رمضان، في رمضان 2015، ديك 25 رمضان 24 23 رمضان. وكنت خدام في سونق دابيل، وداك النهار كنت بديت الصباح بكري في سونق دابيل، كنبداو مع 5 الصباح، تصوروا الدراري. و جوبونس داك النهار كنت بديت مع 8 ولا بحال هكا 8 الصباح، وغنسالي مع 6 العشيه. دونك ساليت مع 6 العشيه، و دونك كان بامكاني نمشي نفطر في الدار، بما انهم تما تيعطيونا فطور فابور وموجد وكل شيء مع هذيك 8. دونك الناس اللي تيخدموا بالليل تيعطيهم فطور، تعطيهم الحريره، البيض، الشباكيه وما الى ذلك. دونك قلت اش غندير، قلت دابا غادي غنمشي للدار، غادي نوجد داكشي. قلت اش غندير، غادي ندير واحد 2 زور سوبليمونتير ويعطيوني المهم نفطر، وين فوا نفطر نمشي. دونك درت 2 زور من 6 ل 8، كانت تيود مع 8 الا روب. دونك مع 8 الا روب عطاونا فطور، يلاه فطرت صافي، وصلت ساعة تاع الخروج تاعي، خرجت. ديك الوقيته كنت خدام في واحد السونط دابيل سميتو فون جروب، راه في الروش نوار، حدا قريب الكازا فواياجور، بالنسبه للناس ديال كازا. وانا خرجت مع ديك 8 تاع الليل، الدنيا خاويه، الدنيا كتصفر كازا، من بعد الفطور كتصفر، بعد المغرب زعما كاش طومبيل غادا فن بحال هكا. كان خصني باش نمشي نشد الطرام، وغادي بالليل فهمتي، ما كنطيح الظلام بحال هكا، وميم طون شويه ساخط على الوضعيه، تنقول بوتان، مشى لي العام في هاد السونط دابيل وانا قاري 5 سنين. وشويه وانا نشوف كان قمر هذيك الوقيته. شفت القمر وانا نقول، قلت دابا ربي غادي يشوف لك شي واحد. دابا واش ربي اللي تنقول ربي هو اللي زعما كيتكلف لينا بالمستقبل تاعنا. قلت دابا هو خصو يلهم لشي واحد اللي في ديك اللحظه راه في فرنسا، يلهمو يشوف الدوسي تاعي ويدير لي اكسبتي. قلت دابا المستقبل تاعي والحياه تاعي في هذه اللحظه متعلقه بواحد الانسان
اللي في واحد الكونت اخر ما كيعرفنيش وما كنعرفوش، وغيدير ليا بحال هكا اكسبتي، وانا حياتي غادي تولي بحال حياتي حياتك فريمون تتبدل البلاد، راه حياتك كتولي حياه اخرى. ماشي تقولوا بوزيتيفمون نيجاتيفمون، بحال كتولد من جديد. علاش؟ حيت كل لونغ، كل بلاد، كل مجتمع راه حياه جديده، حياه جديده، عرفتي؟ بحال فريمون بحال كتعاود تولد. حيت كلشي كيتبدل. واخا دابا مع الانترنت واللعيبات، والانسان عنده اون اوفرتور على المجتمعات الاخرى في التلفزيون، ولكن ملي كتوصل داك التيوري غير كتشوف التيوري، ولكن في البراتيك ملي كتوصل لبلاد اخرى راه فيلم اخر، وكتسكن فيها، ماشي كدوز فيها نهار ولا يومين ولا 3 ايام. دونك عاوتاني قلت ماشي بنادم اللي مكلف ليا، اللي غيكون مكلف ليا بحياتي، راه ربي هو اللي دار القدر، انت هذاك غير السبب. كل واحد ربي مقدر ليه فين غيمشي وفين غادي يعيش وفين غادي يموت وما الى ذلك. دونك مشيت رجعت للدار. رجعت للدار. كنت ساكن سيدي مومن في كازا. دونك اول حاجه بقيت نتسنى في الطرام ما جاش ل 10 الليل، ما تيكون مسدود، ولا 9 ونص بحال هكاك، ما تيكون ما خدامش في الفطور. المهم تسنيت الطرام، مشيت لسيدي مومن، رجعت للدار. وعندنا الدار ملاصقه لواحد الجامع في سيدي مومن. دونك مع وصلت لتما كانت تسلاو التراويح. الجو زوين، تكون جالس تكون حداك القران وما الى ذلك، ومشي داك الجو تاع رمضان زوين. وانا ندخل وبحال فهمتي ديك اللعيبه محطم، ماشي محطم، ولكن بحال مليت، قلت صافي، قلت واحد الوقيته راه دابا ما شفتش لي ريزولطا تاع لي زونيفرسيتي واش تقبلت ولا ما تقبلتش. ما شفتهمش واحد السيمانه قبل، صافي نشوف ديك روفي بون روفي. وصلت شي 9 تاع لي روفي، وديك الوقيته كانوا 15 الفو، كانت 15 يونيفرسيتي. روفي. او مع ديك اللحظه انا شعل البيسي، كنت باقي عاقل، كنت طافي الضو، كنشعل البيسي وكنسمع القران مورايا. داكشي سبيريتوال، داكشي بحال شي. وانا ندير ديك اللعيبه كومبوس فرونس، ويتبان لي هذيك اكسبتي بالخضر. وما كان القران، انا بكيت الدراري والله حتى بكيت. كان القران مورايا، وجدت ديك اللحظه، جدت باقي عاقل، جدت الله بس. و جوبونس صليت 2 ركعات ولا ما صليت 2 ركعات، مبقيتش عاقل الدراري. وعرفتي بحال داك السونخ دابيل، وداك الشي كامل ما بقيتش مسوق ليه. صافي عرفت واحد ليبراسيون. خرج، راه وليت بيس. عرفتي تتلاقى مع شي واحد تنعنقو، تقول لي فين اخاي صافا. نتفكر داك الشيء، واحد الدري صاحبي، وتنقول لهم راني حتى واحد ما كان عارفني راه غنمشي هاد فهمتي. هذوك الافكار العبيطه تاع العين وما الى ذلك، انا ما امنتش بهم، ولكن بز منك واحد الوقيته كتولي تيق. وعاد ما بغيتش نبقى نقول لبنادم راني دفعت وفي الاخر ما تقبلش، بقى يقول لك دفعتي وما تقبلتيش وما الى ذلك. اي دونك آه، صافي ديك الوقيته خاصني، صافي درت لها اكسبتي، مابقيتش كنتسنى شي يونيفرسيتي اخر. انا بقى مشي عارف راسي شنو الهدف تاعي. الهدف تاعي هو نمشي ندي ديبلوم باش نخدم. انا عندي ديجا ديبلوم مغربي ديجا خدام به، دونك غنمشي لفرنسا ماشي باش غير ندوز داك الدبلوم وصافي، ومن بعد نقلب على خدمه. حيت الدبلوم راه عندي ديجا في المغرب، دونك ماشي محتاج الدبلوم. عندي الكومبيتونس باش نخدم، عندي شاد داك الشيء باش نخدم به غنخدم به. دونك صافي تقبلت. بقات الحيره ديال الفيزا. الفيزا بوحدها، عرفت شنو هي الفيزا؟ الفيزا هي صافي تقبلتي وما تشدش الفيزا. هذيك راه هذيك الصدمه الكبيره. تقول واحد الوقيته تقول تقبلت، تقول صافي راه مشيت، وواحد الوقيته الفيزا ما تخرج. و كان واحد الجروب في فيسبوك سميتو بروسيدور لونغ سيجور كومبوس فرونس، راه فيه شي 50,000 ولا 60,000 ديال لي هما دخلوا ليه. الدراري اللي باغيين يمشيو لفرنسا يدخلوا ليه.
او دونك بقات الفيزا. دونك قاديت الوريقات الفيزا، فهمتي، قاديت دوك لي دوكيومون تنقادهم مزيان. مشيت عند الوالد باش يبلوكي لي فلوس، بلوكا لي ديك الوقيته شي 8 الملايين ونص. بلوكا لي 8 الملايين ونص. واخا فريمون ما كانش فريمون بلوكي، حيت الدار ما كانوش يصيفطوا ليا 600 نورمالمون هي 650 اورو في الشهر خاصهم يصيفطوا لك. دونك نورمال كل واحد كان تيقول لك فريمون كتبلوكا، كاين تيقول لك فريمون ما كتبلوكاش، يمكن على حسب ابناك. المهم مشينا عند البنك خرجوا لي ديك الوريقه. وديك بقيت انا بقيت تنفكر دابا تنقول انا الكونسولا ما بيهمش تو سكي تو سكي جونغ تاع القرايه، زعما تنقول انا راه عندي الدبلوم تاعي مزيان. واحد الوقيته بقيت تنقول دابا انا ضيعت عامين في لافاك، عرفتي تبقى توسوس، وغادي يقدروا ما يقبلونيش ديك عامين في لافاك وما الى ذلك. وخصني تنقول خصني نقول لهم راك تندير شي حاجه. المهم اصلا ما تيكون اونتروتيان لا والو، ولكن تيقول لك باغ اكزومبل صيفط لينا، بحال دابا انا العام الاخراني صيفط لهم دي زاتيستاسيون ديال صيفط اون اتيستاسيون ديال سوغ دابيل، زعما راني كنت خدام، زعما راني شويه كالكان اللي كيخدم زعما كي سيريو، ماشي بقيت عاصر العام كامل. وبقيت بقيت توسوس. واحد الوقيته قلت المشكل، قلت البلان تاع الكونسولا هما الفلوس. خاص تبين لهم راه عندك الفلوس باش تمشي، في فرنسا وما غاديش تطيح اون بان وداركم ما يبقاش. المهم تبقى تجي من الافكار تبقاو يجيو لك في راسك في ديك اللحظه. المهم الوالد تاعي صيفط عطاني لو روليفي ديال سون كونت بانكير تاع 3 موا. صافي كان عنده واحد البركه. و دونك سا ما راسيوري شويه. ومشيت دفعت وبقيت تنشوف. كان ديك الوقيته هو فرانسوا هولاند. تدخل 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 الكونسيلا تاع الرباط في ديور الجامع، تيبان لك هولاند بحال هكا التصوير ديال هولاند. كتبقى تشوف فيه تقول هذا سي مون نوفو بريزيدون. تبقى بحال كنت وصلتي لفرنسا تيبان لك داكشي هولاند. حيت المولفين حنا شويه تصاور الملك ديالنا حتى تدخل. المهم تدخل اون ديريكسيون تبان لك تصاور الملك. تدخل بحال هكا لومباسات تبان لك التصوير ديال هولاند وما الى ذلك. قلتها بزاف في هاد الحلقه. اي اي ابخي دونك نهار خاص دفعتي تبقى واحد 15 يوم ولا سيمانه، يمكن سيمانه باش تخرج الفيزا. وديك السيمانه عرفتي كدوز بحال شهرين. وما بقيتش نعس ديك السيمانه، كنت نعس ساعتين 3 السوايع. كنصلي في الوقت، وكنزيد نصلي النوافل. وعرفتي نهار بحال هكا الغد ليه غادي تخرج ليا الفيزا. ما نعستش، فقت مع 6 الصباح وصليت. ومشيت مشيت للتران، مشيت سالت في التران. كنت سلات ديال الترانات. مشيت سالت في التران في وين سايف من رباط، من كازا للرباط. مع نوصل للرباط اقدر ويبط علي الكونترولور. وقف عليا الكونترولور، ما بغيتش نخلص. كانت باقي عندي يمكن شي 200 درهم 300 درهم في جيبي داك باش نكمل الشهر ولا شي حاجه بحال هكا. كان قريب الشهر يسالي. ما بغيتش نخلصو. واحد لقيته قال لي قلت لي شوف راه عندي واحد الوريقه خاص عندي فيزا تخرج ليا صاحبي. وكان جون داك خونا عنده حتى هو شي المهم فلاج تاعي واحد الكونترولور. وما تصرنيش، قال لي غتخلص، قال لي بغيتي الفيزا سير خلص المهم عطيتو 50 درهم. مع يمكن كانت 700 ريال التران ديك الوقيته، وعاد فلوس ديك لاموند. وصدقت شديت الطاكسي ابخي. صدقت خاسر اكثر ما من ديك السلسه. وصلت لقيت واحد الدري كان دفع معايا قبل. نهار فين دفع معايا لقيته قال لي جده شد الفيزا. قلت لي هو مزيان، قلت لي راه نمشي نشوف حتى انا. ومشيت البوليسي عطاني الباسبور تاعي. وحليت الورقه الاولى ما لقيتش الفيزا. قلت ما تقبلتش. وهاد الحرام كانوا دايرين الوسط. عاد بديت كنقلب ويديا تي تيتخومبلي وكيترعدوا ونلقى الفيزا المهم كان دايز واحد خونا كيطلب 10 دراهم.
بالفرحه. صافي ديك بقيت عيطت للوالده، قلت لها المهم تفليت معاها في الاول، قلت لها ما قبلونيش. عرفتي قلت لها قبلوني، عيطت للوالد قلت لها راه قبلوني وما الى ذلك، فرحوا معايا. وصافي ورجعت من بعد، رجعت في التران، خلصت التران جوبونس، خلصت في الروتور. صافي ديك وقيتها كنت سيليبريت صافي، وليت بيس مع راسي. كان لي واحد ستريس فريمون كبير. تليبيريت، رجعت، كنت خدام مع 12 في سونط دابيل. مشيت حتى للجوج، مشيت دوشت مع راساتي، درت نضيضرات، جاي السونط دابيل. من ديك النهار السونط دابيل تنخدم فيه ساعتين، تصور خدام من 12 ل 10 الليل، تنجي مع الجوج تمشي مع الربعة. ما بغاوش يجريو عليا واحد الساعة، ما بغاوش يجريو عليا. حتى لواحد النهار، المهم بقات شي سيمانه وانا نجيب لهم ديميسيون، قالوا لك علاش ديميسيوني، قلت لهم باش نقرا في فرنسا. المناجر اول مره يضحك ليا، قال لي وي بون كوراج. قلت ليه ميرسي. اي من بعد دونك مشيت قضيت حويجات في القريعه، ومن بعد مشيت لفرنسا الدراري. دونك هذا وصلت 20 دقيقه الحلقه. المهم الفيديو الجاي ان شاء الله غنعاود لكم على نهار تاعي الاول في فرنسا وكيفاش لقيت الكرا وما الى ذلك. سوا الدراري اللي عجبكم الكونتوني، طولت عليكم في هذا الفيديو، جو بونس با ما شي با واش شي واحد غيكمل 20 دقيقه، ولكن يكمل 10 دقيقه راه بيس.